السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو بكرة ابليكيشن بي اش بي و جي اس. فغادي يكون هذا هو اخر فيديو، فغادي نشوفو كيفاش نزيدو بحال هكذا، كيفاش نزيدو بحال هاد الاليرت هادي، ونخدمو بواحد البيبليوتيك اللي سميتها سويت اليرت. فممكن تمشي لهاد لو لين هذا فغادي تلقى سويت اليرت اللي هي هادي. فمثلا فنبداو بعدا بلاجو. فلاجو ممكن اننا ناجوتيو بعدا نسيت خصني لانستالاسيون، حيت حنا هنا ما خدامين لا برياكت لا بكدا كداشي لا بكلي، ما خدامينش بالكلي، خدامين مباشره. فغادي تهز هاد السي دي ان هادي وغادي تزيدها عندك في الاندكس في التالي ديال لاباج. هنايا غادي نزيدو السويت اليرت، خصني نزيدها قبل من الفيشي مين بوان جي اس، حيت الفيشي مين بوان جي اس فخصو يكون هو التالي، حيت باش نخدم بالسويت اليرت هو غيقلب الا كان هو الاول وهي من بعدو فالكود كيتيكزيكوتا من الفوق لتحت. فإلا كان هو الاول والمين، فإلا كانت المين عاد السويت، فملي غيقلب في المين على السويت ما غيلقاش الفوق، غيعطيك ايرور. فخص دائما داكشي اللي غتحتاج يكون الفوق، والفيشي اللي غتخدم به يكون هو التالي. فقلنا زدنا الفيشي. فدابا غادي نشوفو لي زيكزامبل. نجي لهنا الاكزامبل، نشوفو شي اكزامبل نخدمو به فاش ناجوتيو مثلا شي كونتاكت. فغادي نهزو اي تيب من هنايا، نشوفو هادي. فغادي نحيدو هذا، نهزو هاد السوال هادي. فكنبدا بالسوال بوان فايل. المهم انا غادي نفسر لك الكود. فغنجي بعدا فين عندي اد، عندي هنايا فاش ناجوتي ونخوي لاخر يعني نسد لاخر فيتافيشا الميساج. فالتيب كنحدد فيه التيب ديال الميساج. فكاين ساكسس ايرور انفو كويشن بحال الاخر بحال بوتستراب. وانا نقولو مثلا اجوتي، وهنا مثلا نقولو كونتاكت اجوتي avec succès. وهنا الفوتر ما كاين فيه والو، ما نديرو بشي فوتر. فمثلا دابا غادي نجيو نتستيو، نجيو لهنا فنأكتواليزي لاباج ديالي. فإلا درنا مثلا اجوتي، غنأجوتيو شي واحد، غنديرو فاليدي. فكيف كتشوف دابا اجوتي وتافيشا كونتاكت اجوتي افيك سوكسي. فنكليكي على اوكي كيمشي. نفس الشيء غادي نديروه بالنسبه للموديفي. فاش تموديفيا شي واحد هنايا نقدروا نديرو هنايا موديفي وهنا كونتاكت موديفي. فإلا جينا ودرنا اكتواليزي، فمثلا نديرو دابا قلنا موديفي، جربنا لاجو. فغنديرو موديفي، مثلا موديفينا هذا. فإلا كليكيت على فاليدي فكيف كتشوف موديفي كونتاكت موديفي، كنكليكي على اوكي كندوز. بقالنا دابا لا سوبريسيون. قلنا فاش نسوبريميو خصني حتى نكونفيرمي ليوتيليزاتور، يعني عاد دوز لا سوبريسيون. فغادي نجي نهبط هنا نقلب على كاين وحده اللي فيها الكونفيرم، كنظن بان هي هادي ماشي هادي. غادي نشوفو مازال كاين تحت، نهبطو لتحت. فعندي هي هادي وقيلا تشوف هادي، فهي هادي اللي بغينا. غادي نهز فغادي نهزو هاد الكود هذا من هنايا، غنهزو هكدا كوبي. وغنجي فين عندي دالات. فدالات غادي نجي غادي ندير هادشي هنايا ولا عين. فعندي هنا فدا، فهنايا فدا. فين غادي نجي
لا يعني قبل ما نسوبريمي فخصني بعدا ندير الكونفيرماسيون عاد نسوبريمي. فنجي ندفع واحد شوية هادشي لهنا، نجي لهنايا، يا ربي السلامة يا ربي. فغادي ندير مثلا نسولوه واش نقولولو فو سور، يعني واش باغي تسوبريمي. هنايا مثلا cette opération est cette opération وين نقول شي حاجة أخرى ولا le contact supprimé est récupérable. المهم ممكن تكتب أي حاجة بغيتي. récupérable المهم غير كتعلمو بحال لي زعما إلا سوبريميتي récupérable يعني مبقالك ما تريكوبيري. contact supprimé est un هنايا ريكوبيرابل، وهنايا قلنا الورنين شاو كانسل بوطون ترو. هنا الكولور ديال البوطون الكونفيرم وهادي، وبالنسبة للكونفيرم غادي نقولو وي، وهنا غادي نزيدو حتى الكانسل باتن تكست، يعني التكست اللي غيتافيشا في البوطون ديال الكانسل اللي هو انولي، يعني الا بغيت نانولي ولا. فهنا فاش هو غادي كليكينا على الاوكي، فهنا فين غيتيكزيكوتا هادشي وغيتيكزيكوتا هنايا في دا عندي واحد الريزولتا اف ريزالت بوان فاليو، فهو كيتيست على الا كانت اوكي غيكزيكوتي، ما كانت انولي غادي يحبس. فهنا فاش يتيكزيكوتا نعم سيدي كان نريتورنيو الاراي بلا داك لاخر، ولكن خصني نهزها من هنا نزيدها هنايا كنريتورنيو الاراي، وعاد عاوتاني نعاودو نافيشيو ميساج اخر نقولو فيه سوبريمي هكذا. هنايا نقولو كونتاكت سوبريمي، كونتاكت سوبريمي، وهنايا نقولو ساكسيس لو سوكسي. فإلا جينا دابا درنا التيست، وغادي نسوبريميو يعني اول كونتاكت ونشوفو شنو غيعطينا، واش الكود ديالنا غيتيكزيكوتا ولا ما غاديش يتيكزيكوتا. فنعينو على ما يعطينا. فغادي نجي مثلا نسوبريمي هاد الصالحي، فانت اتفو سور لو كونتاكت سوبريمي ان ريكوبيرابل. الا درنا انولي فما كيتسوبريما والو، فهو الصالحي مازال في بلاصتو. الا جيت دابا سوبريمي درت وي، فالصالحي طار وهي سوبريمي كونتاكت سوبريمي، كندير اوكي صافي. فهذه هي لابليكاسيون ديالنا. كنتمنى انك تكون يعني استفدتي معنا في هذا البروجي هذا، فما تبخلش علينا بجيم بارطاجي. فاحنا راه يعني كنبذل مجهود كبير باش كنافيشي، يعني باش كنصاوب هاد البروجي هادو، وراه يعني الا جيتي تشوف راه ما غاديش تلقى هادشي مجاني. فانا ما كنطلب لا فلوس لا حتى شي حاجه، يعني غير البارطاج، التعاون معنا باش لاشين ديال الناس كبر، هذا ما كان. فانا ما عندي الغرض لا فلوس لا حتى شي حاجه. فانا كنشوف يعني بزاف ديال لي شان اخرين اللي داروا رياكت جاز بفلوس وفي جاز بفلوس وانجولار بفلوس، يعني دخلت وشفت الاثمنه اللي طالبين وكتلقى 2000 درهم، كاين اللي داير 1000 دولار كاع، كاين اللي داير 1000 دولار وكاين اللي داير 2000. فاحنا دايرين داكشي مجاني للجميع، يعني لله في سبيل الله، لا نريد جزاء ولا شكورا، من غير البارطاج وجيم ونتلاقاو في بروجي قديم. فمازال غادي يكون واحد البروجي كبير في هذا بحيث الصهد،
بغينا كنعكز على لي بروجي الكبارين، فكاين واحد البروجي غيكون PHP Vue.js اللي هو سيت اي كوميرس، حيت هداك الاي كوميرس اللي درت في الاول فهو شويه يعني قدام، فغادي نحاول ندير شي اي كوميرس اللي هو جديد باش يبقى دائما داكشي، نبقاو دائما دايرين الميزاجور. فنتشوفو في بروجي قادم، والسلام عليكم ورحمه الله.